شيخ، ترى انا نفسيتي تعبت وقلبي جاي احسه يصغر. اي ابوي، سولف لي. وانت لازم توديني لهاي المرة، لان بعد ما اقدر. جاي احس حتى عيوني صارت دقم. فهمني هسه، شنو، تاخذني تروح تخطب لي اياها لو لا؟ ابويا، من رخصة الجماعة، انا جاي وياكم هنا. احنا قبل ما نروح نروح هنا، خاف تصير غير سالفة ويسوي وجه بين العالم. سولف لي. اي، شنو؟ عندك شيء ويا البنية؟ يعني شلون عندي شيء؟ تعرفها؟ متعرف علي على الفيس باس ما يصيحون لها؟ فيسبوك؟ لا، انا لا فيسبوك ولا شيء. انا اعرفها وياي بالكلية، تعرفت عليها. 4 سنوات تعرفت عليها ورسبت 4 سنوات. وقويت العلاقة بيها. كم سنة؟ 4 سنوات باربعة. شنو هي؟ 8، 8 سنوات. ابوي، علي من احنا نروح نخطبها. وعلي من هاي خاف ناخذ ملابس الجهال مالاتكم نودي لهم اياها. ليش شيخ؟ ابوي، اذا انت وياها 9 سنوات ما اخذنا انا شنو؟ كان ماخذ بفلوسي، راح اعطيك 5. خضرة؟ شنو خضرة خضرة؟ صار لك من الصبح ليش تشرب بيبسي وشاي، ما خليت شيء ما شربت. ريقي يبسته، صار لك ساعة در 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 وجفنان، وين؟ ترى عندي شغل. إيه، شنو؟ ايش عندك تليفوني؟ شاي ديك تليفونك، انا شيخ شنو ذنبي؟ دق تليفوني. طيته صامت. دق تليفون، حتى من وراك كفيلك العباس مسوي صامت. زين، شلون يعني هسه؟ حلياها هسه، فهمني شنو؟ شنو احليك اياها؟ حلياها، اريد اروح ادق عليهم الباب وادخل، او ما تعرفني. شيخ. هاي تليفونات. إيه، اعطيك اكثر، اعطيك اكثر. نص الولد انا. ها ابويا. اي. جايكم. والله يا ابويا، هذا واحد صار له جايبني على بنتي، عرفها صار له جيبوا له شاي، جيبوا له شاي، جيبوا له شاي. 15 سنة صار له يعرفها وجايبني عود اخطب لي اياه، اقول له عم علي من رحم الله والديك ابويا، رحم الله والديك. اي ابوي، هسه كمل وجايكم. جيب له الهدية، جيب له الهدية، جبت لي اياها من زاره. ابويا، ثمان الله، ثمان الله، ثمان الله، ثمان الله. اخذ هديتك، اخذ هديتك حجي. هاي. اخذ هديتك من زاره. شنو؟ هسه شنو شيخ، فهمني. نعم، فلات. اي فلات، جبت لك ما اياها. شاء الله. اي ابوي، كمل. هسه ويا الصايد اقعد. إيه. شنو فهمني شيخ، شنو هسه؟ نروح نخطب؟ أبويا. نتوكل على الله. ابويا. ها. خليني اقول لك شغله واحدة، احنا نروح نخطب البيت. اي. عندها ام، عندها اخت، عندها قصدي. اذا اخت شنو؟ ابويا. شيخ، شنو فين تريد تناسبني مثلا؟ لا، انت اسمع دينك. اقول لك بس شغله واحدة. اي. عندها امها عايشه لا؟ امها عايشه بس ابوها ميت، متوفى صار له هواي. لا والله. اي والله، متزوجة ومطلقة. هسه شيخ ما علينا، انت بس سولف لي، شنو امها؟ امها متزوجة ومطلقة. اي والله، عادي نروح لهم. نروح لهم. والبيت اعتبرها مرتك. خير ان شاء الله. اقول لك شيخ، بس بس لك امها سؤال. خلي سالفة هسه، انطيني صبر قول. شوي. قول قول. امها حليوه؟ شنو يا السالفة عباس. شيخ؟ امها متزوجة ومطلقة، ما تفيدك. صاير يدعي. خير ان شاء الله. اقول لك الشارع محل الاربعة، انا يم المرة تنام كفيلك العباس، هاي جواريب مالتها تنام جواريبها، الريحة تعط. النهار كله الريحة تعط، اعطي معوض السبحي مثل العالم. السبحي كان هذني اللي هنا محمضات. خير ان شاء الله. سولف لي. إيه. شيخ، اريد اسولف لك سالفة. إيه. انا سيارتي ترى بعتها وما عندي سيارة. إيه. انت بعد عندك ال charger؟ يا طيب، قاعد طلع، انا اقول لك سالفة واحدة ورطونا. ها. ورطونا ذول الملايكه جهالي. شنو؟ غير اشتروا لي هاي، يسووا لها charger ما شو اسمه. charger، اي مالتك هاي؟ اي، وفولت بنزين. اي. وعود مسوي لها صوت ذول النغوله الملايكه. اي. فولت بنزين، هاي يصيحوا لها هاي شارع النضال ما ادري شو اسمه. اي. فولت بنزين وطلعت. اي. وما ادري شلون هاي بطمشت، ما ادري فرت روحها. اي. والله كفيلك العباس جاي اسولف صحيح. اي. طلعت منه. اي. كان واحد طاط ورا ايدك. اي. ورا. انا عبالي دست لي مرة، دست لي طفل، دست لي طرقعت الله السوداء. شو هذا لحقني بالتقاطع. اي. من هذا الفشار الزين وهيك من عرضك وفشار من هاي لا اقدر اسولف لك بيه بعد. اي. ها خالي؟ اي. قلت له هاي ويا من؟ قال وياك. ليش تفرجت سيارة قدامي؟ قلت له كفيلك العباسية هاي وحيت هذول الشياط مفارين. ها خالي؟ شو هذول؟ شو نزل لي الراس ما قلت لك. كان علي الدوري. هذا البحر لاطش له هذه ما هادي. ها خالي؟ إيه. نزل لي الراس هيك براته. واقف لي، قلت له شو تريد من عندي؟ إيه. والازدحام. قلت له تقتلني تروح والغلط الزين باوع عليه، قلت له يلا فضنا والله مستعجل. اذا اقول لك وين اريد اروح للتواليت. إيه. وواقف لي بنص الشارع، قلت له هسه تقتلني لو لا؟ إيه. نبى اخر شيء قال ها انت مسلم كاظم؟ إيه. يلا تروح، كان يعوفني. هسه هسه انا اريد ابيعك اياها واخلص من عندها. هاي يا عمي راح اشتريها من عندك. تشتريها من عندي؟ إيه. كان بي من اروح انا بعد افطر. هسه شيخ، إيه. عوفنا من الحكي هذا. إيه. شو تقول الشعب العراقي وانت اليوم بتركيا؟ والله شو اقول لهم، كل عام والف خير ان شاء الله ورمضان كريم. ان شاء الله منتصرين على الدواعش. ان شاء الله. ان شاء الله. وحق محمد وال محمد. رمضان كريم، ويا رب يعود عليكم بالصحة تحياتي والسلامه. لحسين ميوزك ووسام وعلاء وناجي ومحمود التركي. يلا في امان الله. هاي. الله ياكم.